السلام عليكم الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير. عيد مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله، وطول العمر الله، وان شاء الله يتقبل منا الصيام ديالنا والصلاة ديالنا. المهم الخوت، غبرت عليكم، ولكن اليوم جيت حقا شفت بزاف ديال بنادم تيسول على هذا الحدث الجديد كيفاش بلانو. المهم الحدث الجديد كاينين جوج حوايج، كاين هاد ال pass faction اللي زادو، هذا تاخد قد ما دوزتي les missions كتاخد هذوك les passes التحتانيين، يعني تقدر تاخد هاد كاليمويندو buteur ديال ليل ديال رين، عنده 105 ياك. وبالنسبة للناس اللي غادي يشريو هاد ال elite pass الفوقاني ياك، غادي يقدروا ياخدوا ماركوس لورنتي 110 في الاخر، وغياخدوا في الاول لاعب 102. هذه بالنسبة لاول حاجه. ثاني حاجة كاينه وهي الاهم، هي aventure héros 2023، كاينين فيها تدخل كل نهار خاصك دوز هاد les missions، كل نهار خاصك دوز هاد les missions باش في الاخر تدوز كل نهار 6، زائد تتفرج فيديو جوج مرات في النهار، يعني هي 8 ديال les jetons héros. كيف ما تشوفوا كاينين هنايا 6 plus جوج ديال الفيديوهات هي 8، باش في الاخير باش تجمع هاد les points héros شنو كدير بهم؟ انا غادي نقول لكم من بعد شنو كدير بهم. خلينا في هاد ال retour ديال ال héros. فاش كتجمع من هادي، فاش réussi 7 ديال les fois moment héros. هاد ال moment héros شنو هو؟ ال moment héros ها هو هاد الماتش بالضبط. شو هنايا كاين ماتش عادي، هنايا jeu technique عادي، ولكن هنايا moment héros هو اللي كيتحسب في هاد اللعيبة هادي هنايا، هو اللي كيتحسب في هاد اللعيبة هنا. يعني فاش غادي نلعبو هذاك الماتش 7 ديال المرات، يعني من ورا 7 ايام غادي ناخدو جوج لعابه 105، من ورا سيمانه اخرى غادي ناخدو عاوتاني جوج لعابه 106، من ورا سيمانه اخرى غادي ناخدو لاعب 107، ومن ورا سيمانه اخرى غادي ناخدو لاعب 108. يعني في 28 يوم غادي نقدرو ناخدو 6 ديال اللعابه، جوج 105، جوج 106، واحد 107، وواحد 108، وواحد 108. كيف ما تشوفوها هما انت وزهرك فهادو غير هما ما تيتشونجاوش، ما تيتباعوش، تقدر ديرهم شي échange ولكن البيعة ما تيتباعوش. كيف تشوفوا هنايا هي non échangeable. تنجيو هنايا، بالنسبة لهنايا قالك فاش غادي débloquer هادوك les récompenses كاملين، هذاك palier récupérer 4 récompenses palier، فاش توصل لل palier 4 اللي هو هذا تتاخد هاد اللعيبات، ال maillot وال logo. هذه بالنسبة لحاجه. صافي سالينا؟ لا، ما ساليناش، باقي واحد الحاجه، alliance héros. بالنسبة ل alliance héros كاينين هنايا كيف تشوفوا كاينين لعابه 110، كاينين لعابه 111، وكاينين اللعابه اللي من هنا ل 28 يوم غادي يتلاحوا من جديد. واش غادي يتزادوا فوق من هادو او لا هادو غيترومبلاساو؟ ما عرفناش، ولكن على حساب التفكير ديالي انا تنقول بانه غادي يتزادوا وحدين اخرين هنايا في الجناب هما اللي غيتزادوا، اما هادو ما يمكنش يتحيدوا. علاش؟ انا نقول لكم علاش. كيف ما شفتوا هاد اللعابه هنا بشحال تناخذوهم؟ مثلا هذا تناخذو ب 220 من هاد les jetons héros، هادو 110. بالنسبة ل 111 ناخذوه ب 440. هنايا تنقدروا نربحو 8 في النهار، 8 في النهار، يعني في 10 ايام 80 يوم، في 20 يوم 160، وفي 30 يوم 240، يعني في 30 يوم 240 باش يلاه توصل اللاعب 110. ما يمكنش يكونوا هادو يتحيدوا، ما يمكنش هادو يتحيدوا بمره وحنا ما غاديش نوصلوا لهم في 28 يوم. يعني غادي يخليو لك من ورا 28 غيزيدوك لعابه جداد وغادي يخليو لك اللعابه القدام، وانت ديك الساعة غادي تختار اللي بغيتي فيهم، حقاش لا يعقل انه 440 ما يمكنش تجمع في 28 يوم ومن ورا 28 يوم يحيدوا لك هاد اللعابه ويديروا لك لعابه جداد. هذا ما كاين في هاد l'événement الجديد كما تشوفوا. وكاين حاجة اخرى اللي زادوها هي في l'échange. l'échange هنايا زادو هاد اللعابه ديال héros 23، كاين اللعابه 106 plus، 108، 109. اللعابه اللي تتربح من الهي اللي مشات تشونجاش ما تيتباعوش، تقدر تجيبهم هنايا وديرهم في هاد l'échange. كاين هاد l'échange ديال مليون بالنسبة اللي عندهم هاد les points héros super score هي مجموعين ما عندهم ما يديروا بهم، او لا الا عندهم شي شوية منهم ويحتاجوا ديك المليون ديال les pièces غادي يمشيو ياخدوها من هنايا تتعاونهم. وهادو لعابه هما لعابه 110، 111. كاين ديال Hero Prime وكاين Hero Prime و Icon Prime. كاين l'échange ديال Fiction 23، تا هو نفس الحاجه، كتاخد لعابه، تجي هنايا تتشونجيهم. بحال دابا مثلا لاعب 108، تجي تدير 8 اللعابه بين 106 و 107 يكونوا joueurs Fiction هما اللي خدامين، صافي. وهادو راهم باقيين كيف ما هما، كيف كانوا، هذا ما كاين. وكاين عاوتاني هنايا بالنسبة لهادي هاد ال Hero، تتجي تتفرج هنايا كل نهار فيديو، الا عندك شي زهر غادي تولي تربح هاد les jetons Hero اللي عقلتو عليهم، هما اللي خاصنا 220 باش ناخدو لاعب 110، وخاصنا 440 باش ناخدو لاعب 111. تقدر تربحهم في هذوك الستة ديال اللعيبات اللي كتلعب، تربح ستة في النهار، plus جوج ديال الفيديوهات هي 8، plus وحدة هنايا هي 9 في النهار، هي 8 مضمونين و9 في الشك تا زهرك كل مرة. و اشنو هذا ما كاين الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وعيد مبارك سعيد، والله يعاونكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.